دونك السلام عليكم. ان شاء الله غنبداو troisième اكزومبل في لا ريفيزيون ديالنا. اوكي بيان. دونك بيان سور توقفنا في ديرني اكزومبل في بيان سور هنا. بيان سور شفنا اف اس، شفنا لي سويتش. بيان سور روتيون شرحت لكم هادو في لا ريفيزيون. قلت لكم بان روتيون تو سامبلومون خاصه بلي فونكسيون، يعني كتغوتيون لك واحد الريزولتا. مي بريك او كونتينيو ما فهمناهمش مزيان. بيان سور غنفهموهم دابا. اوكي بريك او كونتينيو، لا ديفيرونس ما بين بريك او كونتينيو. اوكي بيان. دونك نخدمو او ميم طون غنخدمو لي بوكل. بيان سور شفنا في لي بوكل في لا ريفيزيون ها هما. عندنا 3 تيب وايل، دو وايل و فور. باغ اكزومبل نخدم بفور. اوكي بيان. دونك نديكلاري واحد كونتور او دو كونتور باغ اكزومبل اي فيرغول جي بوان فيرغول. ندير واحد البوكل فور باغ اكزومبل اي تمشي باغ اكزومبل من ا تال مثلا اي انفيريور، سيتادير لا كونديسيون ولا الفان ديال الكونتور باغ اكزومبل انفيريور باغ اكزومبل او ايغال 3. اوكي اي بليس بليس. بيان. اي بيان سور غندير في الانتيريور ديال هاد البوكل بوكل اخر، يعني فور. اوكي جي ايغال باغ اكزومبل 1 جي بليس بليس، اي ندير هنا جي باغ اكزومبل انفيريور ايغال 2. اوكي جي انفيريور و ايغال 2. اوكي بيان. يعني تو سامبلومون هنا اي غيتساوي واحد وجوج و 3، وهنا جي غيتساوي واحد وجوج فقط، يعني غيعدي جوج. متفقين؟ بيان. دونك لاحظوا معايا شنو غادي ندير. باغ اكزومبل هنا غنافيشي لي برانت اف، يعني باغ اكزومبل الفالور ديال اي والفالور ديال جي. اوكي باغ اكزومبل غنقول ليه اي ايغال وندير هنا بورسونتاج دي، وندير واحد فيرغول كوم سا، وندير عاوتاني بورسونتاج ونقول ليه هنا عاوتاني جي ايغال وندير ليه بورسونتاج دي. اوكي ندير واحد اونتي سلاش ان. اوكي بيان. هنا بيان سور اي فيرغول جي، يعني هاد البورسونتاج الاول دي خاص بالاي، البورسونتاج الثاني خاص بالجي. اوكي بوان فيرغول. دونك ندير ليكزيكسيون باش تفهموا شنو غادي يوقع فاش غنخدموا بالبريك والكونتينيو. اوكي دونك ايغال 1 جي ايغال 1 ايغال 1 جي ايغال 2. ها لاحظوا معايا مزيان. تو سامبلو فاش كندير بوكل وسط بوكل، فاش كتكون اي بيان سور ايغال 1 يخدم لي هاد البوكل كامل، يعني كيدور على جي ايغال 1 و جي ايغال 2. عاد من بعد عاوتاني كيرجع لي البوكل فور الكبير وكيعطي الاي ايغال 2، كيعاوتاني ايغال 2 كتكون جي ايغال 1 جي ايغال 2، عاوتاني ايغال 3 جي ايغال 1 جي ايغال 2. كنتمنى تكون الفكره وضحات. بيان. دونك انا الدور ديالي انني تو سامبلومون بريك هنا غنستعمل بيان سور اف. غنعطي واحد الكونديسيون سي تو سامبلومون الا كان باغ اكزومبل جي سوبيريور و ايغال باغ اكزومبل ولا جي ايغال 2 باغ اكزومبل جي ايغال 2، يعني ليغاليتي كنديرو دوز ايغال. اوكي في هاد الحاله غنقول ليه بريك. اوكي بريك كونت. اوكي بوان فيرغول. اتونسيون انا ما درت لي زاكولاد باسكو عندي اون انستركسيون ما كاينلاش. اوكي هادي ما داخلش في الاف، هادي اتونسيون ما داخلش في الاف، بريك هي اللي في الاف. اوكي بيان. دونك لاحظوا فاش غنديروا ليكزيكسيون شنو وقع. تو سامبلومون ايغال 1 جي ايغال 1 ايغال 2 جي ايغال 2 ايغال 3 جي ايغال 1 جي ايغال 1. يعني تو سامبلومون ان فوا كتلقى بان جي باغ اكزومبل ايغال 2 ما كتخدمش. باغ اكزومبل باش تفهموا احسن نديرو هنا باغ اكزومبل 3. اوكي لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. كذلك ان فوا لقى مثلا جي ايغال 2 حبس لي هادشي كامل، البوكل كامل حبسو. يعني هذا ان فوا كيلقى البريك هاد البلوك كامل تحبس، الفور كامل حبسو، يعني الخدمه ديال الفور تحبسات. واخا نورمالمون في اللي غتجي من بعد اللي تجي قالها 3 ولكن ما خلاهش يكمل. متفقين؟ حبسو صافي ما خلاهش يكمل. متفقين؟ يعني الخدمه ديالو ما خلاهاش يكمل. مي الا درنا كونتينيو شوف اش غيوقع. الا درنا كونتينيو شوف شنو غادي يوقع. تو سامبلومون غادي ينقز لي غير هادي. لاحظوا معايا مزيان. هنا فاش درنا كونتينيو باردون ايغال 1 جي ايغال 1 ايغال 1 جي ايغال 3، يعني جي ايغال 2 ما كايناش. تو سامبلومون غير في الحاله ديال جي ايغال 2 هاد لي زانستركسيون اللي غيجيو من بعد غادي يتحبسوا. تو سامبلومون متفقين؟ يعني هاد لي زانستركسيون اللي غادي يجيو من بعد غادي يتحبسوا. يعني تو سامبلومون لقيتي مثلا كونتينيو، لا لقى البروغرام كونتينيو، شوف هاد لي زانستركسيون كيكونوا في هاد البلوك. ها هو البلوك هذا، هاد البلوك هذا فاش كنقول بلوك اونتر لي زاكولاد كيتحبس. باغ اكزومبل هنا اللي زدت هنا ودرت هاد التيست هادي درتو هنايا. درت هنا بيان سور اي باغ اكزومبل هنا اي ايكالا باغ اكزومبل 2. اوكي شوف شنو غادي يوقع. غيتحبس لي هاد الدخلاني والبراني بجوج، يعني غيتحبس لي هاد الفور وهاد الفور. علاش؟ حيت هاد الفور
هاد الكونتينيو فين كاينه في هاد البلوك. دابا راه كاينه في هاد البلوك الكبير، يعني في الفور الكبير. اوكي دونك كنتمنى تكون الفكره وضحات باسكو هادشي مهم بزاف. اوكي دونك لاحظوا معايا ايغال 1 جي ايغال 1 ايغال 1 جي ايغال 2 ايغال 1 جي ايغال 3 ايغال 3 مي ما كايناش ايغال 2. لاحظتوا معايا فاش كانت ايغال 2 ما كايناش. مي لاحظوا معايا فاش غنديروا هنا بريك، شوف شنو غادي يوقع. بريك، شوف شنو غادي يوقع. اي فوا غيوصل هنا ل 2 غيتحبس كامل البروغرام، يعني هاد البور هذا كامل غيتحبس الكبير والصغير. لاحظوا معايا دار لي غير ايغال 1 ايغال 1 ايغال 1 فقط، يعني ايغال 1 هي اللي دارت، ايغال 3 ما دارتش. واخا نورمالمون راه ما كايناش في هاد الكونديسيون ولكن ما دارت، يعني صافي كيحبسها كيلقى هادي يحبس لي كاع داك الشيء اللي كاين في هاد البلوك كيقول لي حبس صافي يحبس. واش كنتمنى تكون الفكره وضحات. اوكي بيان دونك صافي نسيي نمسح هاد الشيء. وبيان سور نخدمو دي شي اكزومبل في لي بوكل. باغ اكزومبل للاسف ما كاينش باش تقترحوا عليا شي اكزومبل. باغ اكزومبل ليكزومبل ديالي فاسيل. كري ليا واحد بروغرام كي افيشي ليا لي نومبر بير، لي نومبر بير. لي نومبر بير لي نومبر بير مثلا entre entre par exemple 1 et 100 par exemple. اوكي يعني تو سامبلومون غادي افيشي ليا، يعني افيشي ليا 2,4,6,8,10 يبقى غادي. اوكي تيبقى غادي بيان سور 0.98. اوكي 0.100. اوكي يعني هادو هما لي فالور بيان سور غيكونوا بير اونتر 1 و 100. دونك نستعملوا اول حاجه البوكل وايل. دونك بيان سور غنديكلاري واحد الفاريابل انت ان تو سامبلومون غنسميه باغ اكزومبل اكس. بيان دونك عندنا دو مانيير، سوا هاد الاكس نينيسياليزي باغ اكزومبل ب 2 ونبقى انكريمونطي ب 2 يعني نزيد فيه 2 كل مره. نديرو هاد الميثود بعدا واي ندير باغ اكزومبل هنا مع حد اكس انفيريور و ايغالا 100. دونك تو سامبلومون غيدير لي لافيتشاج ديالو برنت اف غيدير لي باغ اكزومبل ايسي pourcentage دي فيرغيل pourcentage دي بيان سور خاصه ب اكس. اوكي فيرغيل ايسي اكس. ابري غندير بيان سور غندير في اكس 2. دونك تو سامبلومون غندير لافيكتاسيون اكس غوسوا، شوف معايا اكس غوسوا اكس بليس 2. يعني شنو كنقول لك بهاد لافيكتاسيون هنا بيان سور عندنا انكريمونطاسيون ديال اكس ب 2 او ميم طون افيكتاسيون، يعني كنقول لك هاد الاكس زيد لي 2 وعاود خزنوا ليا في اكس. سوا ندير هاد النوتاسيون سوا كندير هاد النوتاسيون، يعني كندير اكس بليس ايغال كوم سا 2 بحال يعني الا درت هادي ولا هادي بحال يعني هادي راه هي هادي. متفقين؟ اوكي بحال الا درت هادي ولا هادي بحال بيان دونك نديرو ليكزيكسيون. بيان سور راه لاحظتوا معايا لي نومبر بيان سور بير. هنا بيان سور كلشي وي بير. بيان نفس الشيء مع دو وايل، نفس الشيء مع بور. اوكي يعني نفس الشيء، مي هاد المره غنخدم بدو وايل ولكن غنخدم لك دوزيام اكزومبل. اوكي بيان دونك نخلي هذا كومونتير. دونك فاش كندوي بيان سور على نومبر بير ça veut dire quoi nombre pair. مثلا فاش نقول لك x et pair alors tout simplement x كيتكتب على هاد لا فورم x كيساوي 2 fois k ou اولا avec k appartient à z. donc appartient كيفاش نديرو ليها غندير لكم بحال هكا سي زعما سي زد. اوكي لونسومبل زد يعني هذا هو بير، ولا نديرو غير ان، نديرو باغ اكزومبل غير ان. اوكي يعني ناخدو غير بوزيتيف. اوكي بيان هنا بيان سور ابارتير درت لها بحال انكلي ولكن هي ابارتير. اوكي بيان دونك تو سامبلومون يعني اشنو يعني تو سامبلومون ان لا ديفيزيون اونتيير ديال اكس على 2 خصها تلقاها زيرو، يعني هنا بليس زيرو، يعني لو ريست ديال لا ديفيزيون اونتيير دو اكس سور كا اولا سور دو باردون غتلقاها هي زيرو تو سامبلومون. يعني هنا غنقول ليه دو. هنا لاحظوا معايا هنا غنحيد الانيسياليزاسيون نبدا باغ اكزومبل من زيرو وسوا زيرو. اوكي
يعني اونتي بوزيتيف. اوكي بيان. دونك نقول لي حد اكس بيان سور دو هنا دو هنا نفتح لي زاكولاد. ابخي هنا قلنا كنكتبوا واي. اوكي هنا فين غندير لا كونديسيون واي تو سامبلومون غندير بيان سور الكونديسيون ديالي ان اكس انفيريور و ايكال 100. اوكي شنو قلت لكم في لا بوكل دو وايل خاصنا ضروري بوين فيرغول. ما درناش بوين فيرغول ما يخدمش البروغرام. بيان دونك تو سامبلومون اكس انيسياليزيتيها بزيرو. سوا ندير لينيسياليزاسيون ايسي سوا تو سامبلومون نجيتها قبل من دو ونكتب هنا اكس غوسوا زيرو بحال. اوكي بيان. دونك هنا غندير واحد التيست ديالي اف. شوف معايا اف تو سامبلومون لا كان عندي اكس موديلو كوا موديلو 2 ديفيرون او لا ايكال نديرو حنا بيان سور ليغاليتي ايكال زيرو. في هذه الحاله غتافيشي لي بيان سور اكس اف اكس. دابا هاد لي زاكولات باسكو غتكون عندي وحده اون انستركسيون وحده يعني ما كايناش متفقين. بيان دونك في هذه الحاله شنو قلت لك ان لا كانت تو سامبلومون لا ديفيزيون اونتيير ديال اكس على 2 كتساوي زيرو سيتادير لو ريست ايكال زيرو. في هذه الحاله بيان سور اكس راه بير. دونك في هذه الحاله افيشي. اوكي ايلز ما كاينلاش بيان سور ايلز ما كاينلاش باسكو ايلز يعني راه ديفيرونس يعني غيكون نومبر امبير تو سامبلومون. اوكي بيان مي خصنا ندير لانكريمونطاسيون. كل ما دار سميتو اكس غيبقى يزيد لي بواحد يعني اكس بليس بليس كوم سا. لانكريمونطاسيون سوا عندي بحال هادي يعني اكس كندير بليس بليس اكس كوم سا و كتيكيفو كذلك بحال هكا اكس غوسوا اكس بليس 1. اوكي يعني الا درت هادي ولا هادي ولا هادي بحال بحال. مي كاين واحد لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي هو اللي غنتعرفوا عليه من بعد. اوكي غنتعرفوا عليه دابا صاي. دونك ندير ليكزيكسيون وعاد نقول لكم الفرق لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي. لاحظتوا معايا 0 2 4 6 8 نورمالمون حيت 0 قبيله راه ما درتوش نورمالمون خصنا نبداو من 0 في ليكزومبل بروميي باسكو 0 تا هو راه بير 0 2 4 جوسكا 100. اوكي بيان دونك هذا بيان سور بليكزومبل بي دو وايل. نخدمو كذلك بفور نفس الشيء. اوكي نفس الشيء غندير هنا فور ايه مثلا هنا غنزيد واحد الكونتور ولا نديرو اكس نيت نخدمو بالاكس. اكس غيبدا من 0 بوين فيرغول اكس بليس بليس اكس انفيريور و ايكال 100. اوكي يعني لا كونديسيون في هذه الحاله بيان سور ايسي ديبار اولا لينيسياليزاسيون تكون ايسي ولا انكريمونطاسيون ايسي. هنا ماشي ضروري دير اكس بليس بليس دير بليس بليس اكس ولا تقدر دير اكس غوسوا اكس بليس شي حاجه بليس 2 بليس 3 اللي بغيتي. اوكي وماشي بالضروره اكس يقدر يكون اونتي باش تخدم بالفور. وي هما كيقولوا اونتي مي ماشي بالضروره. اوكي نقدروا نديروا مثلا ديكلاريو اكس دوتي فلاوت وغيخدم لي البروغرام بكل سهوله. اوكي بيان ماشي بالضروره هاد لي بارامتر كاملين نكتبوهم. باغ اكزومبل هنا اكس ما نكتبهاش ايسي نكتبها هنا. هاد لانكريمونطاسيون ما بغيت نكتبها هنا ما كتبتهاش هنا. اوكي نكتبها ايسي باغ اكزومبل ايسي غير لي كونديسيون من الاحسن كتبوها. اوكي لي كونديسيون خاصها تكون. اوكي دونك بايزون ندير بحال هكا حتى هو غادي يخدم ما كاينش مشكل. نجربوا بهذه بيان سور في هذه الحاله غنديروا هذاك التيست اللي درنا قبيله هذا اف لا كان اكس موديلو 2 ايكال 0 في هذه الحاله افيشي لي اكس. اوكي ومن بعد دير لانكريمونطاسيون دونك بيان سور غادي يخدم. وي بوين فيرغول ايسي لاحظتوا معايا 0 2 جوسكا 100. بيان شنو بغيت نقول لكم كذلك هنا بيان سور نقدر نردوا هادو ماشي مشكل. ردوا هذا هنا راه غيخدم عادي عاوتاني بحال بحال. اوكي كونديسيون رجعوها بيان. غير هادوك لي بوين فيرغول اوبليغاتوار خصكم ديرهم. اوكي ضروري. اوكي من 0 ل 100. بيان دونك صاي دونك يعني هادشي اللي كاين. بيان سور بغيت نقول لكم شنو لا ديفيرونس ما بين اكس بليس بليس و بليس بليس اكس تو سامبلومون. هنا كتكون بيان سور ابخي اكس ابخي لا فالور وهنا كتكون بيان سور افون. اوكي دونك تو سامبلومون هذيك اللي كتكون ابخي كتسمى بوست انكريمونطاسيون مي اللي كتكون قبل بيان سور كتسمى بري انكريمونطاسيون. باش نفهموا لا ديفيرونس نمسح هادشي ونفهموا لا ديفيرونس. باغ اكزومبل انا غنديكلاري واحد لونتي دو تيب 1 باغ اكزومبل اكس انيسياليتي بار 5. اوكي بيان دونك لاحظوا معايا مزيان برينت اف باغ اكزومبل درت لك لافيشاج ديال اكس ايكال دونك بورسونتاج دي فيرغول ودرت لك بيان سور لا فالور اكس ولكن هنا غندير لانكريمونطاسيون في البرينت اف. اوكي او ميم طون في لانكريمونطاسيون غنديرها في البرينت اف او ميم طون غنديكلاري واحد الفاريابل باغ اكزومبل y وتا هو غنعطيه 5. اوكي حتى هو غنعطيه 5 وغندير لا ميم مانيير
غندير بيان سور لافيشاج وغندير بيان سور هاد المره لانكريمونطاسيون افون بيان سور لافيشاج. يعني تو سامبلومون هنا كنحيد هادي كندير بليس بليس. اوكي يعني في هاد الحاله باش كندير هنا ايغريك باردون ايغريك هنا ايسي باش هنا بيان سور شنو كيتسمى هادي ندير واحد اونتي سلاش ان. هنا بيان سور فاش كتكون اكس بليس بليس كيتسمى بوست انكريمونطاسيون، وهنا فاش كندير بليس بليس ايغريك باغ اكزومبل كيتسمى بري انكريمونطاسيون. يعني قبل من ايغريك غندير لانكريمونطاسيون عاد باش نافيشي. هنا نو، هنا غادي تافيشا عاد توقع لانكريمونطاسيون. باش نفهموا لاحظوا معايا الفرق. شنو تافيشا ياك اكس و ايغريك عندهم ميم فالور 5 5 مي اكس تافيشا ليا في الاول 5 ولكن ايغريك تافيشا 6. مي لاحظوا معايا مزيان فاش غنجي نعاود نافيشي اكس بيان سور غادي نلقاو عندو 6. يعني فاش غنعاود نافيشي بلا انكريمونطاسيون غنلقى عندو لا فالور 6. يعني تو سامبلومون غنوريكم دابا شنو غيوقع. لاحظوا معايا هنا 5 يعني تافيشا الاكس عاد وقعت لانكريمونطاسيون ابخي راه وقعت لانكريمونطاسيون يعني اكس ولا 6 عاد تافيشات ليا 6. مي هنا نو، هنا وقعت ليا لانكريمونطاسيون عاد تافيشا ايغريك. اوكي كنتمنى تكون الفكره وضحات شويه. لا ميم مانيير بالنسبه ديكريمونطاسيون يعني موان موان نفس الشيء. الا درت هنا موان موان ايسي موان موان ايسي نفس الشيء. يعني جو سامبلومون دابا شنو غادي تافيشا اكس موان موان يعني غتافيشا ليا 5 من بعد 4 وهنا غتافيشا ليا مباشره 4. اوكي دونك لاحظوا معايا ليكزيكسيون. هنا اكس موان موان 5 باسكو يعني دارت ليا لافيشاج عاد دارت ليا ديكريمونطاسيون عاد من بعد تافيشا ليا بيان سور 4. هنا بيان سور وقعت ليا ديكريمونطاسيون عاد تافيشا. اوكي ايغريك. كنتمنى تكون الفكره وضحات بيان. دونك نوقفوا هنا بيان سور باش نكونوا مستعدين ليكزامبل اللي غيجي من بعد.